يا سلام la famille. سلام كاملين. مرحبا بكم. فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين كاملين بخير وعلى وعلى خير. اليوم فين جينا؟ جينا واحد مدينة قريبة من جديدة سميتها سيدي عابد. شنو نديرو فيها؟ مشيو واحد resto. اللي معروف. ما عرفش معروف ولا لا، ولكن انا عارفه هذاك resto. عارفها شو من الانستغرام، داكشي علاش قلت لكم انا معروف. واخد concept زوين، concept ديالهم هذا شوا. الشوا. ديال الحوت. ديال الحوت. و اللي حاجة شكل هما كيشويو crabe. كيشويو ال crabe، حنا ما عمرنا تخيلوا تخيلوا. حنا ما عمرنا شفنا شي واحد يعني كيشوي ال crabe. المهم جاتنا واحد يعني جاتنا شي حاجة في شكل انه يعني كيشوي ال crabe. دابا حنا غادي نمشيو باش غادي نجربوا هذه التجربة هذه، وان شاء الله نتمنوا تكون يعني زوينه. المهم تبعوا الفيديو من الاول حتى الاخر ويلا. ديروا like. نبداو. ها هو village سيدي عابد، عامر عامر، كلشي يشويو اللحم الحوت. جينا على حساب crabe. جينا على حساب crabe وما لقيناش crabe. و crabe باكي في مرزاكة، باكي يلا خارج من البحر. حنا دابا غادي للسوق، ياك؟ شوفوا السوق. احنا جينا ناخذوا ال crabe. شنو لقينا؟ لقينا هاد الكرابات هادو الصغيورين شوية ما بيهمش. خدينا واحد جوج اللي ما بيهمش كارون نتوا. voilà دي شوية ديال السردين كما تشوفوا، وراه هو ال crabe ديالنا غيتصايب. بالنسبة للثمن ديال الشوايه ديال السردينات 300 ريال، 15 درهم. ال crabe راه مشينا شرينا هادوك جوج 55 درهم. ايوا دابا راه غيصايب بيناتي. رحنا دخلنا اخوتي دابا نصوروا لكم الشوايات. ها انتوما السردين، ها الكبايله، هذا ما عرفتش الديب هذا ياك؟ الديب، اللهم بارك. ها انتوما كلشي كيتشوى على الفاخر. ال crabe شنو غيدير لك؟ بدا بنت ولا بكر؟ بدا بالذكر. ها انتوما اخوتي كيفاش يدير ليه، كيتحل شي نقي. voilà، حيدوا هاد اللعيبات. ها انتوما كلشي قدامكم. voilà، كيتخوى من داكشي ديالو الشوايه. سخون نيف يكون شاعل. راه الصاد الحرارة. شوفوا مع النتوى. دابا النشوة. هذه بدات 106. النشوة كنت كيسو عليها. voilà، طريقة من هادي جديدة، الطريقة ديال الشوا ديال ال crabe. ديالنا. ديالكم هادي، ديالكم هادي. عرفتني شنو كيدير ليه هنا. voilà، عافية قليله. هادي ال soupe، بحال ال soupe. خصها طيب في عافية شويه. شوية مهيله. شوية مهيله. OK. باش ما تبقاش لينا. صافي. وال crabe تقريبا شحال على شحال كيتشوى؟ 3 ساعات، نص ساعه. ثلث ساعة، ثلث ساعة. voilà خوتي، هذا هي ال résultat. هذا هو المنيو ديالهم، هذا هي السمية ديال ال restaurant ديالهم. غنشوفوا شنو عندهم هنايا. عندهم ها هما الاثمنه كما تتشوفوا، شلاضه، شوية ديال السردين، المحار هنايا ثاني الا بغيتي تشري وتقلي كيلو. ها هما المشروبات هنايا. هنا كاين الطواجن و شريو شوي. المهم نتوما كلشي راه عندكم تما، شوفوا وراه غتعرفوا الاثمنه كاملين. حنا باكي كنقول ايشو. حنا مازال. حنا مازال هدينا جوج طبسيل ديال السردين، جوج شلاضه، فريت. نجربوا هادشي. les huîtres. les huîtres. هما السردينات ديالنا جاو كما شفتوهم. voilà ها السردينات. لا. ها السلطة marocaine كما تشوفوا. يا سلام. باين داكشي نكاين. ورا كاين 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 كاين. ايوا خوتي، ها هي كيفاش كتجي هاد اللعيبة هادي. انا شحال فرحان. انا تسنيت هذاك الكرافات. ايوا voilà. هو كيعطيو déjà مغرسين. déjà مهرسين. هنايا شنو كاين؟ حيمات. الحيمات. حيمات، كاين ما دير، كاين voilà. ما دير. ها هي الانثى حتى هي. شنو هي هاد؟ هذاك لعيبة باش باش تهرس. هذا. تهرس، اسمه تهرس. هذا. ادم. ماشي رجلات. رجلات. ماشي رجلات، شنو هو عنده؟ شنو عنده؟ شي بالتي ما عرفت شنو، ماشي رجلات. رجلين. رجلين. ناس عندهم رجلين، crabe عنده رجلين. كلشي عنده رجل. انا ديك. ايوا كيفاش جاتك هاد ال résultat النهائيه؟ غتجرب. خاصك تجرب. هذا عطانا الراي ديالك. Okay، ايوا سير كيفاش جرب. la sauce؟ شوف كتخيل هذاك العظام. هذا ذاك العظام. شوف اللحم ديال الكرابه. يا سلام. واش خاصك دير بحال هكا في هذيك la sauce. La sauce، بصحتك، زوين. لا، خاصك تجرب. خاصنا نجربو ونشوفو، حيت ما عمرنا جربنا كراب مشوي. مذاق بحال بحال ولا مبدل؟ مبدل. مبدل. هذاك اصلا كراب حلو، فهمت؟ ياك، غنجربو دابا. زوين. بسم الله. جاك. وجاني عادي عادي والله. عندك جاتني زوين. جاني عادي، شوف. وري. اللحمة شادة مزيان. المهم اللحمة ديالو بحال قاصح، فهمتوا؟ ماشي بحال المسلوق، المسلوق باش يكون اللحمة ديالو رطبة، ولكن مع العموم مزيان كراب. كاملين فيتامينات تما، خص ماشي في الماء. ندو هذيك لايبات باش خشيو اللحم من داخل. شي سلام. فرحانة. إيه. لا، فين ما دار شي ساق دار جلس كيخوط هذاك اللحم، كيشد ستون. ياك. بحال الزريه وداك الشيء. بحال الزريعة. شوف. صح. المهم concept زوين، idée واعره. انا بدا عجبني. اللي نتوما عجبكم هذيك idée، ديروا like. الله الصحة، الله يحفظك. كاينين هنا المتابعين ديالنا، الناس من جديده جايه هنا. اه، كجي. وهذا حسام شنو؟ بيضات. بيضات، البيض البيض. مشويين مزيان. شوف، شم شم، والله يلا ريحه ديال هذاك ديال الفاحم ما شفت، زوين. عجبك؟ ما هذاك شنو هذا؟ بيضات ياك؟ البيض البيض. البيض، البيض. كل شيء عجبني ذاك. ناكل مار شوي. انا دابا كنتسناو باش خلصوا ونمشيو بحال. حسبت المشوع 15 درهم والشويه ديال الكراب 40. المهم اخوتي، خرجنا صافي، خلصنا المسائل، كلشي كان مزيان. كيحسب معاك الكراب، بالنسبه للكراب تيحسب معاك الكيلو، كل كيلو ب 15 درهم. ايوا هادشي اللي كاين. المهم خلصنا داكشي، جاتنا تقريبا 105 درهم في كلشي. هادشي اللي كاين، هادشي يعني بلا المشرى ديال الكراب اللي شريناه ب 55 درهم، يعني تقام علينا واحد الغداء زوين 160 درهم، مزيان. بالنسبه للشوا، يعني حاولوا تجربوا هذا ال plan، يعني شي حاجه جديده، ولكن بالنسبه لحكم التجربه ديالي، المشوي كيلصق، فهمت؟ ما تكونش اللحم ديالو رطب بزاف. حسام قال شنو؟ طيب في الماء حسن. طيب في الماء حسن، احسن من المشوي. المشوي تيبقى لاصق هذاك اللحم في الكراب. وانا عجبني بحالك او بحالك. المهم هادشي اللي كاين. دابا غادي ندوزو ان شاء الله للبحر ديال هنا ديال سيدي عابد، ضربوا فيه شي بحيره. ها هي الطوموبيل فين حاطه هنا، ها هو ال parking، ها هو البحر ديال سيدي عابد فين هو. يا سلام. رملة زوينة هما عندكم. عندهم رمله زوينه. ديبية. ذهبيه ذهبيه. يلا هذاك طيح. احنا جينا بحر ما عمرش بزاف. الجو زوين، جبانة كراب. اه، ودابا شنو نديرو؟ دابا تبحروا ضروري. نتبحروا ضروري. كل عام حنا كنجيو هنا في سيدي عابد. حتى هنا كاين هذيك la plage صراحة زوين. زوين وخاوي. وخاوي. و calme، يا سلام. Calme، ما كاينش هذيك الموجات كبار. Voilà، هما هنا الناس فين كاينين، حنا غادي نمشيو ليه. إيه. Voilà، شكون خير. ايوا دابا ليل، دابا 7 ديال العشية. حنا تبحرنا، غاديين دار، وحسام مشي كيشري خرينكا. هاي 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 هاي، ايش فيه؟ جبت لكم الدقيق، جبت لكم هذا. قولي. هاك خرينكو. خرينكو راس. خرينكو جوج. خرينكو جوج. خرينكو ثلاثة وبينية. وبينية. ايوا ونمشيو في الدار، ياك؟ نمشيو للدار دابا، صافي دابا سالينا، عينا، تبحرنا، كلشي مزيان. دابا ان شاء الله غادي نمشيو للمنزل ديالنا الى مدينة الجديدة. تحياتي للناس ديال سيدي عابد، دوزنا واحد النهار زوين، يا سلام. نشوفكم ان شاء الله مرة اخرى، تحياتي لكم كاملين و peace لكم.